مدام البارتاج هو موجود، أما جست أنتي مناش نسمعو فيك. سلام. برا امشي ورقة يا سيدي. فضلك عليك. تسمعوا فيا؟ يا رب. نسمع فيك نسمع أي كي كمان حتى شيء ما حابين مش نعمل بارتاج وايت بورد. سلام مدام. سلام. ها تسمعوا فيا ما وقت ما عادش تقولوا لي خلينا نحكي واحد الصوت مدام شوف يخش الإكرام. هي بالواحد اللي باش نكتب سي با ايفيدون صح والله سي با ايفيدون. شوف الإكران ما بارتاج ما نشوف شيء. نشوفوا مدام في الإكران، شوفوا الوايت بورد حطيتي. نعم زي قاعد حاوس. ها شكون
بالله مادام الكوريكسيون تاع لي تي دي اللي صلحناهم تبعثيهم لنا ما تابيتيهم لناش. تابيتش أنا عمري تابيت ما نكتبوا على الوايت بورد ونكتبوا على واحد وما فولونتي مفيش كوريكسيون معناها مكتوبة. شكون باش يصلح هذا؟ كيف كوريجي؟ مادام تبارتاجينا بالله لي نونسي في البارتاج ديكران. نخرج من الوايت بورد ما عندكمش تي دي قدام كيفاش نعمل كوبي من الوورد ونحطه نيامان؟ بال تكليك تاع الويندوز هذيك وين ثم الريشيرش هكا ثم كي فين؟ التركينه ثم كي الكركوبه ولا شنو تتكي عليها بعد تكوبي بها معناتها من الاكران وتعملها كولي في الوايت بورد هكا تطلع لك التصويره. فهمت شيء. باهي لحظه تنكوبي من تي انا ونحط في الوايت بورد. هاي حط لنا قولي كيفاش زاد خلنا ما عرفتش. باهي كوبي من الوورد ومن بعد تعمل كوبي عادية معناها كنترول كوبي ومن بعد من بعد لا مش كوبي عاديه مادام قص الاكران لحظه نعملها نوريك من بعد. باهي اوكي قص الإكران معناها يا ربي. وي مازال يبدأ صورتها خير. مادام ما حبتش تمشي في اللونيني مش عارف شبيها العاده تمشي في مش عارف اللونيني الوهم تنصوروه مش مشكلة. شكون ينجم يعملها بوغ ايفيتي صوروه الغيزو مش حتى قدامي هنا صوروه بالتليفون با قدام ما نجمتش. هاني نحاول نحلها في الابليكاسيون مادام ونكوبيها. تنصورها تصور بالتليفون تصور بتاعي الوقت جامديني هو سي با ايفيدون وكمل العطايل هذوما شوية خريط بلانتا الواحد باه باش نسوي الغيزو هكاها. سي بون تحط فين كيسكيليا شوفي فيها مادام هكا سي بون كوبيتها ولا صغريتي في الوايت بورد. استنى سي بون شيء ما نجمتش كبيرة برشا وما حبش صغار. شايف لحظة تنصغر فيها من عندي. أنا هوني ما نجمت نعمل شيء.
نجمت فما حد شاف هيك تشوفي فيها مدام سي بون صغرت. معلش كان جماعة نشوف فيها. عندي شيء عندي كرون نوار ما تقص عليك البارتاج باللي شي كونيكسيون خاطر انا ذولي تطلع لي ما نعرفش الاخرين. معتز تطلع لك ولا؟ كرون حينا هاني نسمع فيك معناها كونيكسيون سي بون توجه أنا طلعوا لي زوز. باهي قلنا نحن حكينا شوية على البروتوكول او اس بي اف. قلنا الاو اس بي اف هذا يترافاي افيك l'algorithme de routage اي جي تو. هيك صباح يعطيك الصحة. شكون يحب قلنا نحن شنعملو pour trouver le court chemin. هو قال لنا أي بوان وقال A vers J ولا ناخذ le premier point هذا ونشوف les nœuds pardon les nœuds adjacents اللي بحذاه هوني les nœuds باش نلقاو C D وال B هكا ولا لا؟ أي ولا دونك البي هذا قداش عنده لو كو بتاعو؟ لو كو قداش؟ 7 من باردون من A. Le coût le coût c'est 5 من A. باش نعمل أنا ليتيراسيون الأولى ومن بعد شكون يكمل هنايا. Le coût c'est 1 à partir de A. هكا ولا لا؟ donc parmi les candidats هذوما شكون اللي باش يعطيني لو بلو كور شومان هنا؟ سي lui voilà اللي عنده أقل. donc c'est هو الكانديدا هذا نعملوهم بالفيغ اللي باش ناخذوهم هكا. donc ناخذ السي كيف نشوف لو نيكست اللي عنده شكون عنده G et le D et je fais la même chose. قداش لو كو حتى للجي؟ ماهوش معناتها دو كان أنا نمشي عسي. بالنسبة للدي لو كو اللي عندي c'est quoi؟ c'est 1 plus 3 قداش 1 plus 3 هكا ولا لا؟ 4 أقل ولا لا؟ donc je vais prendre 4 c'est donc أنا le chemin اللي باش يوصلني للدي bien que هذا le plus court chemin نعمل A D نلقى C mais le coût 5 نعمل A C D avec un coût أقل. ok donc parmi les nœuds candidats جايين اللي باش نختارهم هو celui qui a le coût minimal. شكونه؟ quel nœud؟ عندي 2 4 7. سامحني على خاطر في اللينونسي مكتوبة جي انت نورمالمون ديجا خلطت de A à J. سامحني خاطر في اللينونسي مكتوبة جي. هو يعطينا لي شومان entre n'importe quel paire في الريزو. الكل الاخر انا كي نكمل الخدمة بتاعي نلقى لي شومان الكل.
مادام بلي ميساش بعد ما تفسر لنا هذه تكتب لنا كيفاش نكتب خاطر انت مثلا كي تحكي هكا نفهمك شوي اما ما نجمش نكتب تابلو كيما عملنا في الكورة كالتابلو انا هكا نفسرلك على الغراف تحط له تابلو كيما تخيس هو من الاول كلهم انديفيني كلهم لانفيني هما نحط كان اللي حاجتي بيها نحط لي نو بتاعي ا بي سي تا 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 كلهم واللي نيكست كلهم نحط لي كو اللي عندي اللي ما فماش سي لانفيني اي شاك ايتيراسيون نمشي باهي كيما خدمنا في الكور لو تابلو اللي موجود في الكور دونك توا شكون لو كانديدا اللي باش يدخل في الشومان qui va être choisi comme le plus court chemin شكون يا الاف يا البي اف ويني اف مادام هذوما الكلهم ريت اللي ما فيهم حد شيء لو كوب تاعهم سي لانفيني حطيت شونيه انا راني نكتب بصبعي دونك هذاك عليه يجي الكتاب هذوما الكل الكوب تاعهم سي لانفيني تو ما عندي شيء كل سي لانفيني ما عندي حتى شيء ما نعرفهمش انا اشاك فوا نلقى ان شومان كي مدون ان كو inférieur avec va être choisi. Donc, parmi A ou C, ça y est, دخلوا في الشمال. parmi les restants, شكون عندي؟ L'ensemble des nœuds اللي مازالوا شكونهم؟ G, D, B, E, H, I, J, F. هذوما كلهم les nœuds qui ne sont pas encore الشوا بتاعي. الشمال بتاعي. Parmi ces nœuds-là, je choisis le nœud اللي هو عنده أقل كو اللي هو شكونه؟ G, donc G هو نحي الريكوردينج بليز سامحني مدام كالعادة أنا بالغلط حليته ديما غلط مش خطأ في الماتير سامحني لا مش مشكلة اسمه باهي دونك لو نو مدام هاني معاك ديجا هو ثقيل وي نسمع فيه دابا قلت لك مادام ما عنديش انغيسترمون بربي خنعبيو نتابلو باش نفهموا بالباهي كيفاش نخدموا هكا تفهم خير من التابلو كيف اللي نكتب فيه باش تكتب في التابلو باش تحط انا ما عرفتش حتى كي خدمت وحدي باش تحط شعندلو الأ نيكست بتاعو شكون الأ البي والدي والسي خاطر انا قلت نكتب بصبعي على الاكران مفتوح للكل هكا تفهم اكثر من التابلو اسمع كلامي بعد التابلو اللي كتبناه باش تحطه في التابلو حتى نعملوا بعد التابلو نفسروا على التصوير هرب التابلو قدامكم الوايت بورد انتوما شي غير صح تفهم على التوبولوجي سي بلو فاسيل بعد حطها على التابلو شي مثلا حطها لي على التابلو تنصلها حلو اكتبها تو انت شرط كيفاش يوحل دونك parmi les restes les nœuds اللي هما كانديدات باش يدخلوا في الشمال كانديدا شكونهم لي نو كانديدا هربت لي ماش كلها شكونهم لي نو كانديدا هذوما مادام كان احنا في السي معناتها جي والدي اي توا لي نو كلهم لا سي دخلت نسيناها توا لي نو قاعد هما لي نو كلهم سون كانديدا كلهم ابار الجرين هذوما اللي سي اون تيتي شوازي في الشومان تاعي توا لي نو ريستون كلهم سون دي نو كانديدا لو شوا باش يتيح على شكون باش يجي على النو اللي هو عنده اقل كو parmi سي نو هذوما شكون لو نو اللي عنده اقل كو شكون ها جي donc 2 4 7 والاخرين لانفيني دونك جي هو فورسيمون باش يكون لو نو اللي عندي بطريقه انت شما من الأ للجي بخلاف le nœud le chemin qui passe par C quelque fois je ne peux pas trouver donc le nœud
le lien A, C ou C, G, le chemin هذا هو le plus court chemin pour atteindre G. ما تنجمش تلقى أقل. Donc أنت à chaque itération ça y est تلقى le chemin اللي هو le plus court chemin. تنجمش تلقى أقل منه. À chaque itération أنا je trouve le plus court chemin. نكمل توا ناخذ الجي. شكونوا لي next بتاعو؟ شكونوا لي voisins بتاعو؟ شكونهم؟ جي شكونهم لي voisins بتاعو؟ عنده جي، عنده دي، هكا ولا؟ وعنده سي. سي ما عادش نستعملوه. شو قدرنا؟ قدرنا دي اي لو جي. نمشي من جي للدي. قداش لو شومان يولي لي؟ لو كو دو شومان اللي عندي قداه؟ 4. لو كو اللي خلطت بيه فوالا لو كو اللي خلطت بيه جي بلس لو كو دنيا اللي من بعدو اللي هي 4. انا ديجا جي 4 سي كيف جي لو شوا نحب نحطها نخليها 4 للسي والا نحطها 4 دو جي. زوز صحاح لي شومان. دونك جينيرالمون انا عندي 4 تقعد هي بيت جي ريان شونجي. بور جي قداش لو كوب باش يولي؟ كان عندي لانفيني باش يقعد لي لانفيني جي بلو لانفيني سي 2 بلس 7 هكا ولا 9 منين من جي. اوكي j'avance. parmi les nœuds اللي قاعدوا لي توا شكونهم؟ انا ما نجم نقول كملت لقيت لو بلي كور شومان كان جو تيرمين افيك تو لي نو اللي موجودين في الريزو بتاعي. توا لي نيكست شكونهم؟ لي نو دي باش يولي البي والاف. ثاني عندي جي، عندي الاتش، عندي الاو، الاف، الدي، البي. parmi ces nœuds هذوما الكل شكون باش ناخذ؟ celui qui a le nœud اللي عنده أقل كو. شكون؟ مادام يخلي احنا مش في الدي ديجا. مانيش في الدي نحنا متوازن. نحنا كنا في الجي. احنا هوني في الجي تو اللي تغسل يعني نحنا فيها في الجي هكا ولا؟ تابون مادام اللي عملنا كيفما كالكولي شفنا لي فوازان بتاعها اللي هكا عملتهم بنا بالجون دايريتهم لي فوازان بتاعها. on a calculé le coût le D ou le J. C'est ce qu'on a fait voilà. وقلنا pour le D on peut garder le chemin C ou là je peux écrire voilà choisir plutôt le chemin G mais je vais garder le choix الأولاني. كملت ولا لا؟ نعاود نغزر الريزو بتاعي التوبولوجي بتاعي ونشوف لي نول كلهم اللي موجودين اللي ما همش كونديدا اللي ما همش جرين اللي ما دخلوش معناها هذوما. لو ريست الكل نختار لو نو اللي يعطيني لو شومان مينيموم. شكونو لو نو هذا؟ الدي. جو في شوفي كل نو ها شكون؟ دي على خاطر عندي هوني 9 هذا لانفيني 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 وهوني عندي 4 وهوني 7 donc je vais choisir monsieur D. اوكي ها شكون يكمل لي من الدي ترى؟ qu'est-ce qu'on va faire شكون ترى؟ باش نشوفوا لي نو فوازان باش يكونوا يا البي يا الاف. عندنا لي فوازان عندنا البي والاف والسي. السي سي دخلت كونديدات ما عادش نمس هذيك السي. دونك عندي شكونهم لي نو؟ عندي قلنا شكون؟ الاف والاف والبي.
شكون ياخذ؟ تقول بي و اف. بي والاف، جي والسي سي هكا ولا لا؟ استنيني الدي نحنا دخلنا اش بيني، استنى البي هذه غالطة، البي اش بيني حطيتها هونغرين غالطة هذه هكا ولا لا؟ دونك تاو جو في كالكولي لي كوب تاعي من الدي للبي قداش؟ من الدي للبي للشمع قداه؟ عندي 4 بلس 3 قداه؟ مع الأخرى 7. دونك خلي الاخر. كي جات عندي 6 دونك جو في شونجي، عندي 7 خليها. اي بور جي با بور اف قداش عندي لو كو يوالي؟ كان عندي لانفيني قداش باش يولي عندي؟ 6 4 بلس 2 6 دونك 6 منين جايتنا 6 مدي هكا ولا؟ On est d'accord? C'est bon? نكمل. parmi les nœuds اللي قعدوا شكون اللي عنده لو مينيموم؟ لي نو فوازان باش يكونوا الاو والجي وانا بالنسبه شكون النو ساعة شكون النو؟ مش قلنا الاف مازلنا ما قلنا شيء. اف لي فوازان نتاعو شكون؟ الاو والجي. باهي ها للاو شو عندي؟ كان عندي لانفيني شو اللي عندي؟ 6 بلس 3 اللي هي 9 منين؟ من الاف. اي بور جي شو عندي؟ 6 بلس 3 سي 9 دونك خليها هي بيد. مادامش معناتها نخليها هي بيد، معناتها انا باش ناخذ الغوطه هذيك وكهو. حتى كان ناخذ الاخرى نبدل معناها نولي لو شمالي باش نخلط له الجي في عوض يتعدى بالجي يتعدى بالاف. انا كيف نخلط الجي كيفاش كنت نخلط العقرب نمشي هاي جي جي سي ها هو لو شما هذا نجم ناخذ ان شما اللي هو كيف اللي هو اف والاف منين جات من دي والدي منين جات من سي الشما لا عندهم لو ميم كو. فهمتني؟ زوز صحاح. نجم هوني تحب نبدلها هوني نحط اف هذه شا je peux mettre ici هذه نجم نبدا اف منين بلوتو 9 سامحني بلوتو نحطو هوني نجم ناخذ 9 اف نحطهم هنايا لي نو هذوما اف دي سي لو شوما انفيرس اللي باش نخدم بيه. فهمت؟ مش بالقدام هذا. انت هنا عدلوني فاهم. كي جيت انا في الاف طبعا كي جيت انا في الاف شنو لقيت؟ اف باش نخلط لي جي شنو يلزمني؟ 6 plus 3 donc je peux trouver un autre chemin اللي هو كوب تاعو 9 mais il passe par le nœud F. شنو الفرق ما بين الحمراء اللي كتبها بالاحمر والازرق؟ باش نخلط للجي باش نخلط للجي اترافير جي ها هو لو شوما. كيفاش باش نعملو دقيق ها باش نخلط انا نحط روج باش نخلط لهنا ها شفتوا اتبع معايا جي منين جات من جي والجي سي ça c'est le premier chemin et le blue one هذا منين جاه جي اف منين تقولي لقيتو دي
D منين لقيته من C et le C هو le chemin. Ces deux chemins هذوما sont différents mais ils ont le même coût. نختار هذا ولا هذا مش مشكل كيف généralement وقت نلقى un coût qui est égal كان inférieur نبدلو كان égal نخليه. فهمتني توا mademoiselle؟ donc j'ai le choix. وي مدام أو معناتها مثلا نحنا كيفاش معناتها نعرف مثلا خاطر نحنا قاعدين نقدموا بالنو تهو معناتها بعديك مثلا أنا كيفاش باش نعرف معناتها نقول حطيت الإف وكل وبعد نجي نشوف مثلا هذه و سي والجي تهزك الجي بتعطيك نفس الكو معناتها أنا وقتها كنت حاط في السياسة شكون نحط لك معناها كيف زوز كيف أي تاخذ الأولاني اللي تخليه هو بيدو واش نحكي لك أنا قلت تخليه هذا تخليه كيف خليه ما تمسوش سي كوم سا سا سباس هو بيدو ما يمسوش كي هكا أصغر يبدلو فهمتني وي مدام حتى هذه صحيحة البلو صحيحة مش بدل هكا اما جينيرالمون ديما اون غارد لا سوليوشن الاولاني تخليها باهي زلنا ما كملناش لانه كلهم يوليو يدخلوا في الشومان تاعي هكاكا نولي اونتر نامبورت كيل بير دو ريزو تاعي الريزو تاعي هو سون دي نو ما بيناتهم دي زارك دونك يلزمني نامبورت كيل دو نو في الريزو تاعي يكونوا موجودين في البلو كور شومان معناها نجم نلقى ما بيناتهم البلو كور شومان دونك كلهم يلزم يدخلوا في النو هذوما اللي حطيناهم من قبل تو كملنا لونسامبل هذا اش قعدنا لنا جي اي اش او بي ما بيناتهم شكون اللي عنده مينيموم البي دونك البي باش ناخذ البي كونديدا البي نيكست تاعو سي كي لو او هكا ولا عندوش واحد اخر 7 بلس 2 9 دونك جو غارد 9 تاعي هكا ولا لا مدام سامحني بريت عرفنا كيفاش عملت من الأول توا معناتها توا قبل ما تقولنا نوف شنو قلت قبل ما قلنا فين في البي تحكي في البي في البي اش قلت البي شوف لي فوازان هذوما ساي كانديدا دخلوا مع شمس دونك لو نيكست تاعو سي لو او هكا ولا لو عنده هو 7 هوني لو كو بلس لو كو دو ليان 7 بلس 2 سي 9 انا ديجا عندي 9 دونك خليها je ne touche à rien نحن كنا في الاف لا هذيك تو نعاودها 10 مرات واكد عليها نقول لك وقتي تختار لو نيكست كونديدا نيكست تغزر التوبولوجي بتاعك وتشوف كالي لو نو كيا لو كو مينيمم اقل مينيمم كوست معناها تاخذه ومن بعد لو نو هذاك كونديدا اللي خذيته وقتها تشوف لي فوازون نتاعو كيما لهنا نحنا ما كانش عندنا البي ما كانش عندنا حتى شيء هكا ولا جينا نشوفوا في لو ريست تاع لي نو تاعي شكون قاعد لي جي اي اش او بي parmi ces nœuds est-ce que هذوما كلهم لي فوازون تاع اف مش فوازون تاع اف parmi les nœuds restants في التوبولوجي بتاعي هذوما الكل نشوفهم ونشوف انا هو اللي عنده مينيمم كوست شكون اللي عنده هو البي دونك هذا يولي يدخل في الجروب تاع وقتها نشوف لو فوازان تاع البي نلقاه او 7 بلس 2 سي 9 انا ديجا عندي 9 عندي ان chemin donc c'est pas la peine de changer le chemin qui mène à eux le chemin qui mène à eux او كظاهر f عندي f نمشي للاف الاف منين جات من دي من سي هكا لو chemin ظهر تو parmi لي كونديدا اللي قعدوا هذوما شكون اللي عنده اقل عندي جي والاو 9 والاش لانفيني شنو ناخذ زيرو عندي 3 ولا
4 بلوتو جي اي اش او. شكون ياخذ؟ مادام بلي على إلا أساس حطيناها البي ما فهمتش كيفاش حطيت الكون تاعها، هي مش مربوطة بالجي. هي حاضرة من الأول هيك كانت الفوازان دو هي بلس 7 هيك 7 جاية من بي ما تمع بطريقة أخرى خدمكم ما فهمتنيش. بي أنا ديجا لقيت بي أنا ديجا لقيتها الروت سي بون القصيرة، الآخرين عرفت نحط فيها. شكون أنا الآخرين؟ ديجا وصلت مثلا لي نو الآخرين، أنا ديجا وصلت معناتها اسكو أنا كي باش سامحني كي باش نحط لي نو الآخرين مثلا كالبي والآش والإي معناتها لازمني ما تقولش عليه رجعت من الآ معناتها البوان دو ديبار نتاعي نشوف في أقصر أقل واحد شنو هو. لا أنا قاعدة نشوف في التوبولوجي هذايا ما بين أي نوع. كي نقول لك أنا باش نمشي للآ والآش تعطيني لو بلو كور شومان، قلت باش للآ والبي تعطيني لو بلو كور شومان، الآ جي تعطيني لو بلو كور شومان. أنا كي نكمل ليتيراسيون بتاعي عندي une image à les plus courts chemins entre n'importe quel de nœuds. Quel que soit IJ, et quel que soit les nœuds IJ اللي عندي أنا باش نلقى le plus court chemin ما بيناتهم shortest path لازم نلقاه ما بينات الإي والجي. فهمت؟ أنا كي نكمل أي نوع تقول لي عليه نعطيك le plus court chemin. شو أنا لقيت لو بلو كور شومان ما بين A والبي الجرين هذوكم الكل أنا عندي لو بلو كور شومان صحيح ما نجمش نلقى أقصر منهم ما بين الA والF بين الA والD الF والD G والC أي كوبل في الجرين هذوك ما عندي لو بلو كور شومان مازال الوسط. فهمتني؟ بلوز أو موان مدام بي مشيش نكملوا نخدموا تشوف كيفاش بعد شنو نعملوا باش نزيد نفهم أكثر. أوكي خلطنا تو نحنا للبي ولا للنكست هنا توا باغمي لو ريست H I J شكون باش نختار؟ شكون باش نختار؟ الأو ولا جي كيف سوس كيف عندهم لو ميم كون نختار. هاي خذينا الأو شكون هم لي بوازان تاعو؟ الإي والآش. الآش كانت لانفيني قداش ولد عنده في الهاش؟ هاي في ساعة 6 لا 6 بلس 9 6 بلس 9 15. منين جات 15 هذايا؟ منين جات؟ من هكا ولا؟ et pour I وبور إي اش عندي؟ قداش لو كو؟ 10 هيا 10 كيف ونحط لو هكا ولا؟ parmi les nœuds هذوما شكون اللي ناخذو تاع الكانديدا؟ هاي فيسا الإي عنده أقل كو الإي شكون النكست بتاعو؟ الأش والجي هكا ولا لا؟ قداش بيطلع لي لهنا؟ الأش تبدل ولا لا لو شومان بتاعها؟ اسكو لو شومان اللي جاني من الأو باهي ولا نجم نلقى ما أقل منه؟ باهي على خاطر عندي بلس 2 دونك تولي 12 فوالا دونك هذايا ما عادش تساعدني لو شومان اللي جاي من غادي باش يولي لي 12 منين؟ من الإي يا ربي سامحني من الإي. دونك عندي أنا أدخل شومان من الإي اللي هو خير ولا هنا 10 بلس 3 13 جو غارد لو شومان اللي أنا لقيته. اوكي مادام مادام جي قبل الإي خاطر 9 10 نحن علاش اخترناها الإي؟
هي قداش كانت هي؟ كانت لانفيني. لا استناني 10 ما اخترناهاش. هي عندك الحق الاي هي جات فوالا استناني الاي هي جات من الاو هكا ولا دقيقة نرجعو هنا عنا قداه 15 او هكا ولا هكا نحنا كنا من الاو عملنا بلس 6 15 بلس 1 9 بلس 1 10 وهذيك 9 دونك صحيح دونك لو كانديدا باغمي شكون ما لقى لي 10 باغمي هذوما شكون سي لوجيك 9 بلس 3 قداه 12 ما تحقش دونك لو شومان هذاك خير لو نيكست لو كانديدا نيكست شكونو الاي تو الإي توا وقتها تولي لي هوني 12 اي فوالا كملناش لأنه الكل بعد العشاء ديك سيء آخر واحد ما عاد فيها حد شيء كملنا طول ليش فما معناتها رجعنا كيما كنا تقولش علينا A B E I H هكا الشمال منين لمنين مثلا نقولك عطيني لو شمال دو A vers I استنين لو شمال دقيقة نطلع l'écran يثقل سيء ما عادش نكتب حد شيء لو شمال دو A vers I شنو لو شمال دو A vers I تقولهولي كون A تقرا هكا تجي لهنا شفت الاي او تمشي للاو ويني الاو الفوق الاو تيوحد هذا فوالا الاو هاي نقرا لي بريديسيسور اللي فما الاو منين جات من الاف دونك معنا الاي ولا تبع فيا اي منين الاي خذيناه من او الاو مشيت للاو منين جاني انا لو بلو كور شومان اف الاف منين جات معايا الاف منين دي دي فوالا ومن بعد نمشي للدي دي منين جاتني مجي لا اقرا مسي والسي منين من A donc le plus court chemin de A vers I c'est le lien اللي هو A C D F E I tu ne pourras pas trouver un chemin أقصر من هنا ما بين الدي والاف أقصر واحد باش يكون شكون اف دي seulement un lien donc n'importe quelle paire de nœuds في topologie T je peux trouver le plus court chemin على خاطر c'est cumulatif أنا كل ما نتعدى للنكست في الإتراسيون اللي بعدها أنا ديجا في الإتراسيون الأولى j'ai décidé خذيت j'ai choisi j'ai fait mon choix خذيت le plus court chemin et كل مرة je cumule additif ديما le plus court chemin ونزيد اللي عنده حتى نخلط نكمل j'épuise tous les nœuds اللي في التوبولوجي بتاعي فهمت؟ Est-ce que vous avez des questions? Est-ce que vous avez des questions? مدام كان باش نعملوا التابلو لهنا كيف نزيدوا لي نو نزيدوهم مرتبين معناها
كل مرة أنت كيفاش دخلت من الأول أنت بتحط A B C D E F G H بتحطهم في معناها لي كولون هكاكا من بعد تاخذ البروميي A وتعامل كيما كتبت أنا هكاكا البروفينونس بتاعهم شنو هي الأ قد تا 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 من بعد parmi لي كونديدا هذوكم ريت أنا اللي نختارهم لي سويفون تختار له نيكست تحطه في اللين اللي بعدها خاف نكتب عاد توحني مرة أخرى أنا خدمت مادام أني خدمت خاطر بالتابلو لي جوست معناها شفت ليكزامبل نتاع الكور مثلا يبدا 1 2 3 وكل كان نبداو من ال1 بعد نزيدو ل4 بعد كيف نزيدو 3 نحطوها معناها بالمنظم اوردوني هيك على جوست سألت معناها الحكايه دي باللو نيكست هو يمشي التابلو هو انت حتى تصورني هكا في ليكزامات تبدا ظاهره مفهوم تحط لي شاك فوا لو كو لو بريديسيسور منين جات كها لا تظهر لي بلو ليزيبل انا تظهر لي هكا وشاك فوا وقت اللي تلقى واحد ميور مش تفخ هكا كيما انا تكوش هكا تبع وتحط اللي لو ميور شومان ولا لا ميور ديستيناسيون تحطها فهمتها؟ أنا الحق مادام حسيت روحي بلي كونفورتابل بالتابلو باش ما نتشخشبش أنا تصوري هكا أسهل معناها قدامك لي نو تاك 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 ورا بعضها هكا ظهر لي كيما تحب جوز هكا أسهل لك أنا جو تخوف ما نعرفش كيما في الكور بالتابلو تحب تحطها هكا سي لا ميم شوز تحطهم هذوما لي كوبل تحطهم هكا في الشيما بتاعك تحطهم في التابلو كل نو باش تحطهم اللي قبله واللي بعده Oui, madame, c'est bon. فهمنا هذه exercice على 5 بوان تاخذوها 5 بوان دي ماشي exercice على 5 بوان بونوس هذاك اللي يخدموا بالغلط طومبي بور لوي نقص الوقت باهي ان شاء الله الجمعه الجايه الاخر الجمعه نهبط لكم الجمعه الجايه لي نوت تاع الدريس والله ما كملتهمش شغلت عليهم التي بي هذايا سا فا بروندر دو طون باهي كل فهمنا Oui, madame, c'est bon. خير فماش دي كيستيون C'est bon? Oui, ok, mais bien. Mais la bonne révision et bon travail.